السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي ومتابعيني متابعين قناة مطبخ ورد الأصيل. اليوم جبت لكم وصفة جديد من وصفاتي اللي هي وصفة محاشي، مو أي محشي، هي شيخ المحشي أو كوسة بلبن. من أطيب وألذ الوصفات اللي عزيزة على قلبي هالوصفة، وأكيد أنتوا بتحبوها كتير. كتير ناس بتحب هالوصفة وهالأكلة. جبت لكم إياها بطريقة كتير صحية وخفيفة وشهية، والنتيجة كانت روعة ما شاء الله. مثل ما مبين معكم بالفيديو، اللبن كان رائع، الكوسة بتشهي. صراحة من أشهى وألذ الوصفات، المناسبة للعزايم، المناسبة برمضان، مناسبة كل وقت. أكلات اللبن شهية كتير بالشتا، يعني هي أكلات شتوية أكتر ما صيفية، ورغم هيك ناس بتحبها وبتعملها بالصيف وبالشتا. أنا بالنسبة إلي من عشاق أكلات اللبن، اللبن المطبوخ طبعا. طبعا أنا جبت لكم إياها هالوصفة لأنها يعني كتير طيبة وكتير انطلبت مني. عملتها بطريقتي، بطريقة صحية شهية وخفيفة. يعني ما شاء الله، مثل ما مبين معكم بالفيديو، اللحمة من جوا شهية وروعة، ومن برا الكوسة يعني ما شاء الله طرية ومقرمشة. واللبن كان قوامه رائع. حبايبي راح نبلش أول شي ب حشوة اللحمة. أنا عندي على نار قوية حطيت بطنجرة 3 أو 4 ملاعق زيت زيتون أو أبيض اللي بتحبوه. ممكن تحطوا كمان سمنة أو زبدة على راحتكم. راح نحط يعني بين 400 ل500 غرام لحمة حسب كمية الكوسة اللي عندكم. أنا عندي تقريبا كانت كيلو ونص من الكوسة. كمان رح أحط عليهم بصلة صغيرة مفرومة. البصلة كمان اختيارية، ممكن تحطوها ممكن ما تحطوها، بس كتير شهية كانت. يعني نتيجتها كانت روعة. أنا بحب إجمالا اللحوم حط معاها بصلة صغيرة. هلا رح نحط ربع ملعقة فلفل أسود، ربع ملعقة قرفة على اللحمة، وربع ملعقة زنجبيل، وربع ملعقة هال مطحون. وبعدين رح نحط الملح. رح نخلط لحتى يتغير لون اللحمة. بعد هيك رح نغطيها ونتركها على نار هادية تستوي لحتى تنشف ميتها بهالشكل هاد. بعد هيك رح نبردها لحتى نقدر نحشي فيها الكوسة لما تكون باردة بالشكل هاد. أنا عندي هون الكوسة، رح أحفر الكوسة لحتى تبرد اللحمة. عندي كيلو ونص من الكوسة. طبعا الحجم الأفضل يكون صغير. بعدين راح أحفرها بهاي الطريقة مثل ما مبين معكم بالفيديو. طبعا الكوسة للشيخ المحشي شوي لازم تكون سميكة، يعني ما لازم تكون رقيقة، يكون في شوية سماكة لتتحمل القلي. بعدين أنا عندي هون بعد ما بردت اللحمة راح أحط عليها ملعقتين من الكزبرة المفرومة، طبعا اختياري. وعندي ربع كوب من الجوز المطحون. طبعا المكسرات يعني خياري، فيك تحطوا فستق، لوز اللي بتحبوه، جوز، بس أنا بحب الجوز كتير مع هاي الوصفة. راح نحشي هلأ الكوسة، نتأكد إنه يعني انحشت مزبوط الكوساية بحشوة اللحمة بهالشكل هاد. هلأ راح نغطيها ونتأكد إنه تغطت منيح مشان ما يطلع الحشوة أثناء القلي أو الشوي. طبعا الكوسة بلبن بالذات يعني نتيجتها أو طعمتها هي بنكهة الشوي أو القلي اللي فيها. ففي ناس طبعا بتعملها بدون شوي وقلي، ما بعرف، حسيت أنا أكلي تماما غير. بس النتيجة كانت الأفضل يعني الأطيب هي لما بنقلي الكوسة. أنا هون الكوسة قليتها بقلاية الهواء، طبعا قلاية صحية ما بتحتاج لكمية كبيرة من الزيت. انتوا فيكم تقلوها عادي بالزيت الغميق أو حتى تشووها بالفرن. طبعا نتيجة الفرن كانت مشابهة للقلي بالقلاية. وطبعا الزيت الغميق لما بدنا نقليه فيها في عنا بس خطوة زيادة، اللي هي رح نغلي مي سخنة وراح نطلعه من الزيت. الكوسة بعد ما يطلع من الزيت راح نحطه شوي بالمي المغلية ليشيل الشوائب اللي مقلية على الكوسة. هون أنا عندي الكوسة حطيتها بقلاية الهواء ودهنتها من الجهتين بالزيت بكمية يعني قليلة من الزيت مثل ما مبين معكم بالفيديو. تركتها تقريبا شي 10 دقايق لحتى استوت من الجهتين. طبعا رح نقلبها
خلال خلال القلي. هلأ راح أروح لعند اللبن، أنا عندي 2 كيلو من اللبن، الأفضل يكون حامض. راح أحط عليه ملعقتين من النشا، نشا الذرة، 3 ملاعق من نشا الذرة، كيلتين لبن عليهم 3 ملاعق من نشا الذرة، وبعدين راح أحط الملح والفلفل طبعًا حسب الرغبة. فينا ندوق طبعًا بهالمرحلة اللبن بعد ما ن نخلطه، وفي ناس بتحب لون اللبن يكون أبيض سادة ما في مشكلة، وفي ناس بتحب يكون على صفار مايل، أنا من الناس اللي بيحبوا شوي يكون أصفر، حطيت له ربع ملعقة كركم، بعدين خلطتن بالخلاط مضبوط لحتى يتجانس النشا مع اللبن. طبعًا هو النشا هو اللي راح يتقل اللبن. هلأ راح نحطه على نار هادية، يعني مو هادية، هادية متوسطة ما في مشكلة، وراح نستمر بالتحريك، ما راح نترك اللبن ولا دقيقة أبدًا. كونوا حريصين خلال طبخات اللبن ما تتركوا التحريك ولا دقيقة، لأنه راح يفرط اللبن، فأنا بانصحكم إنه ما تتركوا ولا دقيقة اللبن وأنتم عم تطبخوه لتحصلوا على نتيجة مضمونة وروعة باللبن المطبوخ. بهي الطريقة راح نضلنا نحركه لحتى يغلي عنا اللبن، يعني تقريبا بياخد شي نص ساعة أو حسب كمية اللبن طبعا. بعد هيك راح نطلع الكوسة من القلاية، ما شاء الله شوفوا كيف النتيجة روعة، كأنها مقلية بزيت غميق، بس طبعا أخف والزيت كميته قليلة. طبعا النتيجة تماما مثل لو يمكن كمان أخف، من جوا طرية، من برا مقرمش الكوسة ومن جوا طرية بهالشكل هاد. رح نحطها كمان على ورق لحتى يعني يمتص كل الزيوت الإضافية. بعد هيك رح نسقطه دغري باللبن، مثل ما قلت لكم ما في داعي نحطه بمي سخنة. الكوسة المقلية مثل ما قلت لكم رح نحطه بمي سخنة بعد ما نقليه للكوسة لحتى نشيل كل الشوائب اللي بالكوسة. وشوفوا هون اللبن دغري ما تغير لونه ما شاء الله، لأنه ما في شوائب ولا تغير شكله ولا طعمته للكوسة. رح نتركه حوالي من 10 ل15 دقيقة. طبعا أنا عندي طبخته مع رز شعيرية طبخت جنبه. آه، الكوسة بهالشكل هيك تمام صار مستوي، رح نسكبه ونقدمه. ما شاء الله النتيجة كانت روعة مثل ما قلت لكم عن جد. كوسة بلبن هو شيخ المحاشي قد ما طيب ونتيجته روعة. طبعا في ناس ممكن تقلي له كزبرة ونعنع وثوم، طبعا هذا شيء اختياري، بتحبوا تضيفوه ما بتحبوا تضيفوه بس حسب ما انتو حسب رغبتكم. انا بالنسبة لي لا بحبه هيك تمام، ما ابدا ما بحاجة الى ثوم. هاي الوصفة تمام هيك بالنسبة لي وشهية والنتيجة روعة. جربوها حبايبي ما راح تندموا. من أشهى وألذ وصفات المحاشي الكوسة بلبن أو شيخ المحشي ما شاء الله. وكمان أنا عملته هون مثل ما قلت لكم طريقة صحية. أخيرا راح نزينه بالكزبرة الخضراء، طبعا إضافة الكزبرة كتير طيبة لأكلات اللبن وخصوصا لشيخ المحشي. بنصحكم جميعا تضيفوه وتجربوا النكهة. نكهة كانت روعة ما شاء الله مثل ما قلت لكم. ما شاء الله يعني حبايبي بتمنى تكون عجبتكم هالوصفة ونالت إعجابكم. وبتمنى هيك ما تبخلوا علينا باللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من وصفاتي. وبتمنى كمان تكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات. ما شاء الله شوفوا اللبن كيف قوامه كان تمام التمام. طبعا أنا قلت لكم ما راح نترك أبدا التحريك ليطلع عندي بهالنتيجة ما شاء الله. كان روعة روعة مثل ما قلت لكم. جربوه حبايبي ما راح تندموا. وصحي وخفيف ما في أبدا زيوت. شوفوا ما شاء الله كيف اللبن نقي لونه كتير حلو والنتيجة من أفضل وأروع ما يكون ما شاء الله. كتير العيلة حبته والضيوف راح تحبوه كمان بعزايمكم. جربوه ما راح تندموا حبايبي. وإن شاء الله ألف صحة وألف هنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.